بسم الله نبدأ. أول ما نبدأ في حكاوي الصعيد نبدأ بالميم لبدء. حكاوي الصعيد يعني الدين والحياة. حكاوي الصعيد يعني الصناعة والتجارة. حكاوي الصعيد يعني الحياة في البداية. حكاوي الصعيد يعني العادات والتقاليد. حكاوي الصعيد يعني التراث. حكاوي الصعيد من حب الناس للكون. هنعمل جانب لحكاوي الرياضة واللعيبة اللي هي أصلا مثلا كاش الحظ إن هي تكون في الأدوار في الدوري الممتاز أو في الدوريات العامة عامة، في دوري ب، في دوري. فكل لاعب هنستضيف ناس من الناس الحريفة اللي هي لم يستضيفها الحظ وتكون في الدوري الممتاز. وفاصل ونرجع تاني. ورجعنا بعد الفاصل مع الكابتن محمود والناقد الرياضي والمحلل الرياضي، لانه عشان بصراحه موضوع الناقد الرياضي محلل رياضي، لانه بصراحه يعني حتى كلامه معنا احنا شوقنا، يعني كلام عرفنا انه هو مربط الكوره، ازاي يتسمى بمربط الكوره. واللي اسعدنا اكثر انه هو كلام طلع من القلب، واحد صعيدي في حكاوي الصعيد. يعني بصراحه انا ما شايفوش في الشاشه الاعلاميه كثير يعني. فوالله يعني ربنا يبارك فيك يا كابتن محمود بصراحه، واسعدنا يعني باللقاء. نكمل اسئلتنا يعني. اكثر فريق بتحب تحلله يعني؟ محليا الاهلي طبعا. اهلاوي؟ لا اهلاوي. وعالمين انا عاشق جدا لبرشلونه. جميل. انا بحب برشلونه بشكل جميل يعني كبير جدا يعني. لا بحب برشلونه جدا يعني. بالنسبه للاهلي يعني اداء الاهلي وصفقات الاهلي واداره الاهلي، لو احنا مثلا هنبتدي بصفقات الاهلي، برضو الفيديو موجود والله وقسما بالله الفيديو موجود، وممكن ابعت لك اللينك بتاعه. اتكلمت قلت دايما تاريخيا اي فريق اتعامل باني انا اجمع نجوم في فريق واحد تاريخيا فشلت. الله، جميل. تاريخيا فشلت. صح. 2004 ريال مدريد عمل فريق مع ديل بوسكي المدير الفني الاسباني، كان في بيكهام، كان في زيدان، راؤول، كارلوس، كاسياس، هييرو، اسماء، سالجادو، ماكاليلي، لعيبه. وبعد كده جاء عليهم الظاهره رونالدو. اللعيبه الفريق ده عمل ايه؟ 0 بطولات. 0 بطولات. ليه؟ نجوم، في صراع نجوم. صح. الموقف الثاني باريس سان جيرمان مع نصر الخليفي وتغيير مدربين كتير، جمع ما بين قال لك انا هخلي جماهير باريس تتفرج على تتهافت على ان هي تتفرج على التدريب، فجاب ميسي، امبابي، نيمار، راموس مع شويه لعيبه تانية. النتيجه ايه؟ 0 دوري ابطال. هتقول لي خد الدوري، هقول لك باريس في فرنسا وبايرن ميونخ في المانيا بياخدوا الدوري هم قاعدين في البيت. يعني ممكن ما يعني تلقى الفريق ده ممكن ياخد الدوري ولو لعب نص الماتشات ياخد الدوري. فالتارجت بتاعهم مش دوري، التارجت بتاعهم دوري الابطال. يعني انت مش هتجيب ميسي والنجوم دي عشان تاخد الدوري الفرنسي. في الاخر النتيجه ايه؟ 0 دوري ابطال. جاء عليهم لويس انريكي قال لك انا مش عاوز الناس دي، او هو قال لك انا مش عاوز امبابي. كان نيمار مشى وميسي مشي. جميل. قال لك انا مش عاوز امبابي. هناك في فرنسا قالوا انت مجنون. قال لويس انريكي اللي انا بالنسبه لي افضل من جوارديولا بكتير يعني، قال انت مجنون ازاي امبابي؟ قال انا هعمل فريق اقوى بكتير في عدم وجود امبابي. النتيجه ايه؟ لعيبه اشبال صغيره او نجوم مش هي صف اول. النتيجه بطل دوري ابطال اوروبا على حساب انتر ميامي 5-0 في المباراه النهائيه. فانا قلت نفس الكلام ده في صفقات النادي الاهلي. والصفقات انا اسف ان انا اقول ان هي في منها كيديه، خلينا متفقين. وجهه نظر طبعا يعني احنا مثلا انا شايف ان ما كناش في حاجه لزيزو. يعني انا دايما كنت اقول حسين الشحات في مستواه 10 زيزو، لوجهه نظري. جميل. احمد عبد القادر
كواليتي مختلف جدا، افضل بكتير من زيزو. يعني ايه ان انا اجيب تريزيجيه واجيب بن شرقي وموجود معاي احمد عبد القادر، كلهم بيلعبوا جناح ايسر، في حين ان انا داخل الموسم معيش باك ليفت، معيش باك ليفت، ودي اللي يتحملوا الاداره. يعني ايه يمشي من عندي وسام ابو علي بمبلغ كبير، وادخل الموسم يقول انا همشي اموري لغايه يناير بجراديشار وشريف؟ طب انت خدت 9.5 مليون دولار من وسام ابو علي، وهتقدر تجيب بيه؟ ما دي حاجات برضو تتحملها الاداره. بس خلينا متفقين من وجهه نظري انه محمود الخطيب هو افضل رئيس، مش للنادي الاهلي فقط، افضل رئيس نادي في تاريخ الكره المصريه. الله. طبعا، ما هو احنا مش في المدينه الفاضله، او احنا مش بلا اخطاء. ما فيش حد بدون اخطاء، كله يعني احنا اخطاء. بنحكي في رئيس مجلس اداره في الجانب بتاع الصفقات، طبعا اللي هو اصلا هو مش هيمسك كل حاجه الحلوه برضه. طبعا يعني كرئيس نادي توب. بالنسبه اللي ماسك الصفقات، الجانب بتاع الصفقات برضه في كلام عليهم. يعني ما هو الصفقات مين؟ هو الكابتن الخطيب هو المشرف العام على الكوره. هو المشرف على الكوره. يعني اي حاجه تخص كره القدم هو يعني حتى في المجلس الاداره كان الوحيد اللي هو لعب كره قدم كان هو والكابتن حسام غالي. فهو المشرف على الكوره، فهو اللي اختار واحد زي ريبيرو. طب انت مثلا، دايما بقول انه لما يكون عندك نجوم اتعاملت مع مدربين كبار في اوروبا وفي افريقيا زي مثلا تريزيجيه وزيزو والناس دي، لازم عشان المدرب اللي يجي لازم يكون شخصيه، تاريخ، سي في قوي عشان يقنع اللعيبه دي. جميل. عشان يبقى عندهم اقناع. يعني حسام حسن فنيا مش احسن حاجه، فنيا مش احسن حاجه، او مش هو الحاجه العادة. بس تاريخ حسام حسن مخلي اللعيبه تهابه، تسمع له، تقتنع بيه. ده حسام حسن. جوزيه فنيا مش اعلى حاجه، بس كان شخصيه قويه، كان يقدر يسيطر على النجوم دي. جميل. فالمدرب دايما انا بقول انه المدرب مش لازم فنيا اعلى حاجه. المدرب دايما بقول انه المدرب لازم يكون شخصيه قويه. ده انا بتكلم عن المدرب الاهلي، يكون شخصيه قويه يقدر يسيطر على التيم اللي موجود مع امكانيات فنيه كويسه، هيقود الدنيا. ومعلومه برضو وخدها مني، معلومه من دلوقتي وان احيانا ربنا هتتحقق، تورب ده مش هيضيف كتير في النادي الاهلي، او مش هو المنتظر منه، هيحقق المنتظر منه دلوقتي. ليه؟ لانه دي اول تجربه ليه خارج اوروبا. هتقول والله ما جوزيه كان اول تجربه، بس جوزيه قبل ما يجي النادي الاهلي كان عمل تاريخ مع بنفيكا. كولر عمل طفره مع النمسا. تورب كل اللي عمله مع الدنمارك، والفريق الوحيد اللي دربه خارج الدنمارك اوكسنبورغ في المانيا، وتم اقالته بعد موسم. فانا برضو ما كنت شايف انه مش هو من المناسب لفريق النادي الاهلي في الوقت الحالي. بالنسبه للتعليقات على مواقع التواصل، يعني حضرتك بتقابل الاراء المختلفه بالنسبه للتعليقات او التعليقات السلبيه؟ يعني لا انا ما بردش على الحاجات دي خالص يعني، ولا عادي جدا. اصل بص، هو هقول لك على حاجه، دايما التعليقات السلبيه بتيجي من جمهور الزمالك. لما بتكلم في حاجه، انت لو ما كنتش وصلت المعلومه صح ودست له على الجرح زي ما احنا بنقول، مش هيدخل يشتمك. لو هو شايفك انك انت واحد، انا اسف اللفظ يعني تافه، بتقول اي كلام كده مش فارق معاك، مش هيدخل لك على. لكن طول ما هو جرحته جدا وجيت له على الجرح جدا، وكشفت الحقيقه، وكشفت له واحد اعلامي او كده كان زملكاوي او اعلامي زملكاوي قال حاجه عن النادي الاهلي، وانت كشفت كذبه قدام الناس كلها، فبتضايق. فانا بالنسبه لي بعذره. وانا بعدين زي ما قلت لحضرتك، انا واخد الموضوع هوايه خالص، ولا عنديش اي استعداد ان انا اخش في اي يعني نزاعات مع اي حد خالص. مش فارق معاي يعني خالص يعني، ولا تفرق معي اي تعليقات. بالعكس، انا يوم ما نزلت فيديو يوم العمليه بتاعتي
يعني عدى بتاع حوالي 4000 تعليق او حاجه كده. كان برضو في ناس من ضمن الناس اللي كانت تشتمني في التعليقات قالت لي وطمنت وبعثت لي رسائل على الخاص وبتاع. فالموضوع انا مش فارق معايا ولا عمري رديت على حد خالص، مش تعليق. بتستكفي انه هو لا ما لا لا. تردش خلاص. وانا يعني اقل من ان انا انصحك بس نصيحه من اخوك يعني ولا تحط في دماغك. ويستحسن يعني انك انت ما تخشش في اي صراع مع اي حد في اي تعليق. يعني ممكن يقول لك مثلا في بدايه مشواري انت فاضي، هو كل اللي شاحن له كارت ب 10 جنيه بيعمل له فيديو وبتاع. جميل. القى لك شغلاني. طب انت اللي بتقول مثلا القى لك شغلاني، انت شايفني عارفني بشتغل ولا لا؟ صح. يعني انت عايش معايا عارفني وبشتغل ولا مش بشتغل؟ يعني انا مش لازم اطلع لك والله اقول لك انا والله شغال ايه وعندي ايه واملك ايه وبتاع عشان ارضيك. الله يفتح عليك. ايوه فعلا. فدايما خلي انه موضوع التعليقات، ما دايما ممكن يجيك تعليقات على هنا انتوا فاضيين للتصوير، انتوا ما معكمش شغل، انتوا ما تعملوا الفيديوهات، انتوا مش عارف الكلام. هو ما عرفكش انك انت يا سيدي والله انت لو بتبعت لي 10 جنيه بطحها. ان شاء الله. يعني طموح الاستاذ محمود والكابتن محمود في قناه مربط الكوره اللي هو، هل في يعني جدول الامر معين قدام مربط الكوره عمل؟ انا بص اي واحد ممكن يقول لك والله هو نفسه انا اوصل، انا قناه الكذا، انا هدفي الاساسي اوصل اكبر عدد من الناس فقط لا غير. لكن انا يعني انا مثلا لو سالتني طموحي ايه مثلا اطلع ولا خالص. يعني مش طموحي ان انا اروح اي قناه او انا اتعرض علي ان انا اعمل برنامج في قناه. اقسم بالله في قناه. احنا قطعت علينا السؤال برضه انه كان السؤال الجاي انه هو تفضل. ما هو اتعرض علي ان انا اعمل برنامج. ان انا اعمل برنامج واحاول، قلت لا مش تحت دي خالص. والله قسما بالله انا عامل مربط الكوره لسعاد نفسي. بس انا بقول لك قسما بالله اتعرض علي ان انا اعمل برنامج في قناه وقناه كويسه كمان. جميل. قلت له لا. فاللي كان معاي عديلي زي ما احنا بنقوله قال لي انت يعني مخك موجود ولا سبته في البيت؟ قلت له لا سايبه في البلد مش في البيت كمان. انا معي مكان يعني خاص بي في القاهره هناك بروح دايما اول فيها. قلت له يا عم انا مش عاوز. انا بمتع نفسي بس. انا بالنسبه لي ان انا اعمل فيديو بس هي حضرتك برضو يتمنى ان هو يكون برضو مجال الاعلام مش كسوشيال ميديا بس. مجال الاعلام كقنوات يعني. طب هقول لك على حاجه. اتفضل. والله ساعدك من غير الحلفان. انا معي مراتي ممكن ابقى ماسك التليفون كده وتيجي حد يتصل علي على برنامج في القهوه، اقول له لا انا اصلا في مشوار مش فاضي. تيجي ممكن تمسك تليفوني تلقى فيه رسائل على الماسنجر، قسما بالله العظيم هذا بيحصل اسبوعيا. تقول لي انت ليه مش راضي تروح؟ وهقول لك والله ان انا مش باخد فلوس، باخد دي يعني برضه بكل صراحه. انا جميل باخد، بس انا مش حابب. يعني انا يعني ايه ما اغرتنيش قوي فكره ان انا اروح مدينه الانتاج واقعد في قنوات واقعد ما والله بكلمك. خلاص لك يعني في ناس بتدفع فلوس عشان والله انا بقسم لك بالله هذا ما احنا بقول لك انا يعني يعني بقول لك قسما بالله هذا حصل. بتدفع فلوس عشان تظهر يعني فاهمني، وعشان قنواتها كمان تزيد. لو بصيت دي اسمين قناه دي قناه بص دي رديت عليه ما رديتش عليه على لسه دلوقتي من الساعه 6 وربع. والله احنا في معده البرنامج على فكره دي معده برنامج في القناه المكتوبه. والله احنا بنفتخر بك جدا بصراحه. يعني بصراحه يعني ليه؟ لانه المبدا جميل بس ما غيرتوش يعني ما فهمني. فمش انا اللي تغيرني الفلوس. لا والله ولا الاغراءات. هو هي الشهامه والاصاله بتاعت الصعيد اللي هي والله هي دي المبدا نفسه. يعني في مبادئ احنا ما هي وهو ده اللي عاوزينه. ده والله انا لو فتحت لك كمان الخاص برضه هنا هتلقى برضه حاجات كتير ومن اسامي معروفه كمان. بس انا زي ما قلت لك يعني انا يعني ما عنديش، انا زي ما انا اهم حاجه عندي انا اقعد هنا في استوديو المتواضع ده خالص ده، واقعد اسجل الفيديو انزله اشوف التفاعل
دي قمه المتعه بالنسبه لي. الله. والله بحلف لك بالله، انا لو اسبوعيا اطلع في قناتين ثلاثه انا كان ممكن يحصل كده، بس انا مش يعني انا وضعي كده. انا حتى والله اللي معايا اصحابي وكده، الناس اللي هي اثنين ثلاثه قريبين مني ومراتي وكده، تقول انت في حاجه في دماغك، يعني لدرجه ان اللي وريتها لك دي في اللي رن عليه، تقول لي يا استاذ محمود احنا قناه كذا، يعني عارف انت يعني مين واخد بالك؟ بيستوعب؟ أيوة انت فعلا، شفت، ومتشاف. انت شفت زين ما انا المكالمه بقول لك، انا ومتشاف القناه على متشاف فكره. وعليها نجم وصعود كبير. ايوه، انا اقول لك في صعود الشباب بالنسبه للشباب، في ناس ما انا في ناس كلمتني دفعت فلوس عشان تظهر في القناه. ما هي بتقول لي يا استاذ محمود انت بتاخد، يعني في ناس احنا بتدفع لنا عشان تطلع. اقول لها والله انا في الصعيد، انا عشان اجيب عربيتي امشي 700 كيلو هنا واجي، وايه يعني ايه هزيد انا يعني مش يعني. قلت لي دي شهره ليك واستفاده ليك، وهنا قلت لها يا ستي انا شهرتي اعملها بشغل. انا لو بطلع، لو انا موجود في القاهره وكلمتني يبقى اروح. ونفس الكلام ده بقوله للكل يعني. الحمد لله على كل حال، ما حدش ياخد اكتر من نصيبه يعني. مربط الكوره مع الكابتن محمود يعني، ودخلت في قلب المطبخ. في قلب المطبخ. تنصح شباب الصعيد بالنسبه للرياضه، بالنسبه للمواهب يعني. الصعيد مليان مواهب مدفون طبعا يعني، وحضرتك من ضمن المواهب اللي هي برضو كانت، بس كنت تمتع نفسك وشفت الاستاذ سيد، الاستاذ عبد الله بالوفا، الحاج ابراهيم، ناس يعني من جميع البلاد. بالنسبه العربات برضو كان فيها كان عيسى، انا كنت يعني ناس كانت كان يعجبني عيسى ومحمود عبد الرحيم جدا. محمود عبد الرحيم ناس اساطير يعني. بالنسبه للخطاره ما كانت اللعيبه، بالنسبه لجميع الصعيد يعني. يمكن في المنشيه كان في صفوت يعني كان مهاري جدا ناس ما شاء الله يعني. ما وبالنسبه برضو المواهب اللي هي طالعه، بس زي ما تقول ايه، مع احترامي ليك، عندها عاوز تظهر بس معلش يعني، كل واحد بيتكلم على الوساطه. هو في حاجه انا هقولها لك. اتفضل. دي المشكله اللي هي هتدمر انقطاع الناشئين في مصر على المدى مش البعيد القريب. دي حاجه انا عارفها او حاصل قدامي. هو حضرتك لو شفت انت الفئات العمريه في المنتخبات او للانديه اللي هي الناشئين والشباب، احنا ليه مش شايفينش اي مواهب فيهم؟ انه دلوقتي، ودي حاصله وانا معلومه بقولها اكيد، يعني معلومه انا مش قالت لي، ذكرتها في قناه مربط الكوره برضه. انا قلت لا دي اول مره هقولها لحضرتك ان دي حصلت قدامي انا يعني. قطاع الناشئين مثلا في نادي معين بيكون مثلا 20 لاعب، ال 20 لاعب دول او 20 مكان في الفريق ده، بيجي مثلا استاذ حماده رجل اعمال معروف يدفع مبلغ للنادي، المبلغ ده مثلا 5 مليون مثلا، ويبقى عنده 20 مكان في فريق الشباب للنادي ده، يبيع المكان الواحد ب 200,000 و 300,000، يبقى يجمع مثلا، يخلص ال 20 مكان في الفريق يجمع منه مثلا 15 مليون، هو دفع للنادي 5 يبقى كسب 10 مليون. ومش مهم اللعيبه دي تستاهل او ما تستاهلش يعني خالص. دي حاصله في معظم ان لم يكن الكل الانديه. كل لاعب دلوقتي في البراعم، في الناشئين، في الشباب، كل الاماكن بتتباع بفلوس. دي ظاهره حصلت الفتره الاخيره في مصر، طريقه هتدمر الكره المصريه على المدى البعيد. يعني احنا بنشوف دلوقتي بطله العالم للشباب المغرب. حد فكر المغرب جميل. وصلت ليه؟ جميل. وصلت ليه للموضوع؟ الله يفتح عليك برضه، هذا كان موضوع متناسب صراحه. اللي وصلت ليه؟ انت تعرف انه المغرب بيخططوا، شفت التخطيط، ان هم في مع المدى القريب يبقوا ابطال عالم كبار. ويحصل. يعني 2030 ويحصل 2030 يبقوا ابطال عالم. جميل. ليه؟ بيهتموا بالناشئين، يهتموا بقطاعات الناشئين. يعني ايه؟ انا دلوقتي ابني انا معايا فلوس وابني على كده، بس هو داخل الموضوع ايه؟ هزار ولعب وخلاص، ولا موهب ولا حاجه. ايه يا عم انت النادي كذا عاوز كام؟ عاوز 200,000. لا خد يا عم 200,000 ودخل ابني جيد.
ويتجيد ويحط الشنطه وراه رايح النادي جاي من النادي، انا بلعب في النادي الفلاني، ابني بيلعب في النادي الفلاني، الواد هو في الابتدائي ولا الاعدادي هو وسط اصحابه انا بلعب في النادي كذا، انا هطلع من المدرسه رايح التمرين. وممكن واحد يكون ابوه على قد حاله بس قد الموهبه بتاعت الواد ده 10 مرات. فعلا. ففين الرقابه؟ طب الموضوع ده اتفتح ومعروف، وفين وزاره الرياضه شباب الرياضه من الموضوع ده؟ فين الرقابه على الانديه؟ يعني فين الرقابه على الانديه؟ فالموضوع ده يعني هيدمر قطاع الناشئين في الكوره في مصر. ما هو ده والله قالوا يعني الكابتن عقل التومي بتاع الخطاره يعني اختصرها برضو نفس الكابتن محمود. يعني شوف انت انه داخل في قلب المطبخ، شوف قلت ايه، فسرت المشوار كله، فصلته تفصيل كده. انا حصل معايا يا كابتن حماده، انا واحد صاحبي كان معاه ابنه، انا كنت فيها في القاهره دي فقال لي والله ابني عاوز يروح هيختبر في يلا مش هقول اسم النادي، يعني نادي كبير ونادي بيلعب، كان يلعب في الدوري الممتاز من سنتين بس نادي معروف جدا جدا. فتواصلت مع حد هناك في النادي ده، قال لي بص يا كابتن محمود موهوب. انا بقول له الواد بعت لي الفيديوهات بتاعت ابنه، الواد بيلعب برجله الشمال، الواد حكايه. قال له وبعت له الفيديوهات، قال لي بص يا كابتن محمود موهوب مش موهوب، ميسي، الكلام ده كله هم مسمين الواد ميسي. المكان في النادي عندنا للبراعم 80,000 جنيه. والله هذا حصل 80,000 جنيه يا عم، ده بالواد ابوه على قد حاله يعني ما يقدرش يدفع حتى 800 جنيه عشان يدفع 80,000، بس الواد موهوب جدا. قال لي اسال على اسعارنا بره، قلت له انا بشتري منك تلفزيون. ايوه يا اخي ازاي اسال على اسعارنا بره؟ قال لي وفعلا سالت في منظمه الانديه لقيت الموضوع ده كده للاسف. وعلى فكره احنا بنتكلم كلام يعني ممكن ما حسنش بخطورته، بس الموضوع ده خطير جدا. خطير والله موضوع خطير جدا والله خطير. اولا مع احترامي ليك بصرف النظر عن النوادي، مش موضوع انه هو النوادي هتتشال يعني بس خطير اول حاجه على المنتخب طبعا. يعني الكابتن عاطف والله يعني ربنا يبارك فيه الراجل، قال لك 110 مليون ما عارفينش نطلع مهاجم مصر. ما فيش، هو الكره المصريه ما فيش غير مصطفى محمد، الباقي كله ما فيش تاني. بقول لك ده من ايه يعني؟ ما هو عشان قطاع الناشئين يعني ده حاجه بصراحه برضو يعني تزعل، وحاجه اولا يعني حاجه مأثر علينا احنا كالصعيد يعني. طب انت انا مثلا في النادي الاهلي مش هقول لك نادي الزمالك عشان الزمالكاويه ما يزعلوش، في النادي الاهلي اخر ناشئ طلع وسمع في النادي الاهلي امتى؟ مين؟ مفيش بالفعل. يعني اخر 5 سنين ما فيش ناشئ طلع. صح. ما فيش ناشئ طلع. صح. في النادي الاهلي اللي هو اكبر مؤسسه رياضيه في مصر والشرق الاوسط، الله يفتح وقوه ماليه وملاعب وبنيه تحتيه. ما فيش. صح. فده هو ده الفكره، وهي المشكله هنا. طب يكون يعني ممكن يكون الجمهور برضو ليه تاثير في كده يعني، ان الاهلي عاوزك تبقى بطولات على طول، من الصالح تجيب ناشئين، تجيب كريستيانو، تجيب اهم حاجه ناخذ بطوله. انا من الصالح ان انت مثلا كان دايما مع في النادي الاهلي كان تلقى وسط الفريق بيطلع نجم او 2، مش شرط ان هو يلعب اساسي. أيوه. بس بيطلع. لكن انت اصلا يعني فاكر المباراه الموسم في موسم او كاس الرابطه لما النادي الاهلي لعبوا بالناشئين، انت شفت مستوى فريق الشباب بتاع النادي الاهلي اللي هو كاس الرابطه الموسم الماضي. صح. شفت مستوى الشباب في النادي الاهلي؟ ما في ده استلام وتسليم اللي هي ابجديات الكوره. أيوة. ما عندهمش الاساسيات فعلا. كان الموضوع بصراحه صعب جدا، لو مكسف للقطاع نفسه بتاع الناشئين. يعني احنا دلوقتي يعني مثلا في نادي الزمالك، انت تعرف انه في نادي الزمالك في 10 لعيبه اجانب. 10 لعيبه اجانب، احنا القانون عندنا 5 و3 تحت السن. ان نادي الزمالك بيجي يروح للعيبه الفلسطينيين. صح. اللعيبه الفلسطينيين لما يتعامل معامله المصري. النادي الاهلي طالب اتحاد الكوره انه يفتح العدد شويه في العدد الاجانب، بدل ما 5 يخليهم 8. ما برضه عشان ما فيش موافقه. ده بقى انا دلوقتي هات لي باك شمال في مصر، ما فيش. باك يمين في مصر. صح. يعني احنا دلوقتي افضل باك يمين في مصر الشيبي. أيوه. مغربي بتاع بيراميدز. مغربي. ايوه فعلا. انا بقول لك ما فيش
يعني اللعيبه دلوقتي، وده اللعيبه دي اللي الموجوده حاليا ده طلعت بدري، لكن اخر سنتين ثلاثه او اخر سنتين بالظبط الموضوع كارثي في كره القدم المصريه. كارثي، ولو ما تلحقش فعلا هنتاخر كتير. معلش احنا معنا السؤال اللي هو السؤال الاخير بالنسبه للتعصب الكروي مم. والالفاظ اللي بنسمعها فحضرتك يعني من ناحيه قناه مربط الكوره وقناه حكاوي الصعيد تنصح الناس اللي هي ما تتخذ الكوره كتعصب وموت وحياه دي يعني؟ لا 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 يعني لا. فنصيحتك حضرتك ليهم ايه يعني؟ لا هي الكرة في الآخر هي ترفيه. بص، منظومة كرة القدم الكل مستفاد، دي نصيحة للجمهور. الكل مستفاد. المدرب بياخد راتب، اللعيبة بياخد مش رواتب، أرقام فلكية. العمال داخل الأندية، الإعلاميين اللي بيطلع في التلفزيون بياخدوا رواتب، الصحفيين بياخدوا رواتب، المصورين كل المنظومة بتاخد فلوس، بتستفاد. صح. إلا الجمهور، إلا أنا وأنت مش بنستفاد شيء. وكل اللي بتستفاده حبك للنادي. انت بتتعصب دلوقتي وممكن تخسر اخوك وتخسر ابن عمك عشان نادي، مثلا النادي الاهلي، مش هقول لك الزمالك. طب روح عدي قدام السور النادي بتاع النادي الاهلي وقول لهم والله انا، قول لي بتاع الامن، انا اتخانقت امبارح مع اخوي وضربته بالشوبه عشان اتكلم عن النادي الاهلي. خليه يدخله. لا مش هيدخله فعلا. فخد الموضوع في حيزه. يعني انا بتكلم وبرد وبتاع عشان بحب النادي الاهلي، بس انا ما باخدش الموضوع تعصب. انا اهلاوي جدا، لو حضرتك ممكن يكون اهلاوي برضه اكيد. لو من بكره نادي الزمالك ما قعدش، الكره هيبقى لها طعم؟ لا فعلا. والله فعلا صدقني الكره مش هيبقى لها طعم. صح. حلاوه الكوره اهلي وزمالك، ودايما عشان كده بقول وده من ضمن الانصاف والله اللي احنا بنقوله فعلا. لا عشان كده دايما بقول انه الكوره اهلي وزمالك. احنا صح ممكن نرد، يعني انا من الناس اللي فعلا احنا طبعا مش احسن حاجه، احنا يعني مش هقول لفظ احنا الدنيا ضايع برضه عندنا. بس انا من الناس اللي زعلان جدا عن نادي الزمالك، زعلان انه كمان الاداره الموجوده حاليا، نادي الزمالك يستاهل اداره افضل من كده بكتير. بيلعبوا على مشاعر الجمهور، بيعرفوا انه الجمهور بيحب يسمع ايه. يعني لما الكابتن حسين لبيب بيقول لك انا اكبر قلعه رياضيه في مصر، طب يا عم تعالى قول لي، طب انت يعني على اي اساس؟ هل انت مثلا في جماهيريه؟ لا. بطولات؟ لا. مساحه؟ لا. تأسست قبل النادي الاهلي؟ لا. طب اكبر قلعه رياضيه خلاص كده. فده يبين لك ان هو بيلعب على مشاعر الجماهير. ومشكله جمهور الزمالك انه بيحب يسمع النوعيه دي من التصريحات، بيصدق. يقول لك احنا ملوك الصلاه، احنا ملوك الصلاه. طب انا عندي هنا احصائيه انا عاملها على التليفون، والله عاملها على التليفون. بالنسبه للصلاه، كره الطائره احنا 91 بطوله، هم 46. في الكره السله احنا 35، هم 31. في كره اليد احنا 69، هم 67. يقول لك احنا ملوك الصلاه. ده نهايات البطولات. يعني انا اكتر واحد بحب برشلونه، لكن ما اقدرش ان اقول انه برشلونه افضل نادي في العالم، في ريال مدريد. مع انه في معلومه، اجمالي عدد البطولات في اسبانيا، دوري وكاس الملك، برشلونه اكتر من ريال مدريد. لكن في البطوله الاعظم اللي هي بتحدد لي من كبير القاره، اللي هي دوري الابطال، ريال مدريد صح 15 دوري ابطال واحنا 5. فياريت يبقى الكلام بالمنطق شويه. ايوه فعلا. يعني انا من الناس اللي بحترمها جدا حماد عبد اللطيف. الله، حماد عبد اللطيف بحبه جدا، منصف جدا. فعلا صح. طلع اتكلم قال لك احنا لا بنظلم، والاهلي بطولات، هل هي 45 بطوله دوري بالحكام؟ لا طبعا، النادي الاهلي هو الافضل. احنا اتمنى ان احنا نشوف الاهلي بينجح ازاي ونشتغل زيه. صح. يعني انجح اداره في تاريخ نادي الزمالك مين؟ كمال درويش. ليه؟ هل هو عشان عبقري اداره؟ لا، هو كل اللي عمله حاجه بسيطه جدا، اشتغل على نفسه، ما بصش للنادي الاهلي، ما اشتغلش، عملش النظام المكايده والمش عارف ايه والكلام، لا اشتغل، كان متبع، يعني النظام اللي كان متبع، عمل اللي المفروض اي حد يعمله، اي رئيس نادي يعمله، انه اشتغل. وعشان كده نادي الزمالك في عهده خد سوبر افريقي وخد دوري ابطال افريقيا وخد 2 دوري، وكان بطوله، كان فتره عظيمه جدا.
بيراميدز لما تغير الفكر بتاعهم من عاوز اخطف من اللعيبه من الاهلي واي أيوة. لاعب الاهلي يفوض يروح اجيب جميل، اللاعب جميل. ده، فعلا وغيروا فعلا. الفكر بتاعهم. صح. دلوقتي بيراميدز ايه؟ دوري ابطال، بطل افريقيا، وانت بطل دوري كنت ابطال مع الاهلي مع السعودي. الاهلي السعودي، يعني وبطل السوبر الافريقي. صح. غير الفكر بتاعه فعلا. ما بالك انه دول مثلا الزمالك عمل كده فتره بسيطه والبيراميدز عمل كده في الفتره الاخيره، ما بالك الاهلي بيعمل طول عمره بيعمل كده، انه بيشتغل على نفسه. الله يفتح عشان كده عمل تاريخ. الله يفتح عليك. ايوه فعلا، يعني عشان كده عمل فعلا. تاريخ. فعلا. بس فهي الفكره كده يعني. احنا والله يعني الحلقه على فكره برضو لما يكون مع حد فاهم كوره ربنا يخليك، مش عاوزينها تخلص. احنا لا ربنا يخليك والله وانا والله انه المجال مفتوح في يعني بصراحه، يعني موضوع بيجيب موضوع وتاني عن ذلك، كل موضوع بيبقى شيق على الثاني. ربنا يخليك والله. برضه مهما كان يعني شوف انت قلت ايه؟ قلت ما تمشيش ورا الكلام طبعا، خليك في الوقائع اللي هي حاصله طبعا، في الارقام فاحنا طبعا. بصراحه ما يعني مش شاكين على الاستضافه الاول. لا والله لا والله ربنا يخليك والله. ايوه مكاننا احنا معك. لا والله ده مكانكم واحنا سعيدين جدا بقناه مربط الكوره يعني بصراحه والاستجابه السريعه من حضرتك. لا والله اي وقت، وده شرف ليني. لا ده شرف لي انا والله ان انا والدعم اللي اكون معاكم بصراحه. ربنا يخليك. فيعني من قناه حكاوي الصعيد وشاشه حكاوي الصعيد الامر النهارده بصراحه يعني قناه الحلقه عامه بصراحه شيقه فوق ما تتصور. ربنا يخليك والله شيقه لي انا شخصيا. الله يخليك والله العظيم. تكلمنا مع انسان فاهم كوره وكان لاعب في المستطيل الاخضر برضه، وحاليا الحمد لله انه احنا عندنا يوتيوبر عالي بيطلب بالاسم لانه فعلا منصف في قناته، يعني منصف في المجال بتاعه، ما يتعصبش لحد عامه. اهلاوي بس ما يتعصبش للاهلي في مجال، لا الاهلي عاوز انتقاد بينتقده. فربنا يبارك فيك يا كابتن محمود. والله الله يخليك، سعيدين جدا بوجود حضرتك معنا والله. ربنا يخليك، شكرا على الاستضافه في مكانك. لا والله ربنا ده الشرف لي جدا والله. ربنا يخليك وربنا يبارك فيك وان شاء الله باذن الله من ناحيه قناه حكاوي الصعيد ان نقول لمشاهدينا يعني قناه الكابتن محمود حسان مربط الكوره، قناه يعني هي مربط الكوره، هي مربط الكوره بس واحد على مستوى العالم، هي مربط الكوره واحد. فحكاوي الصعيد ونقول الاشتراك للكابتن محمود في كل القنوات، وشوف شوف الفيديوهات بتاعت كابتن محمود وهتستمتعوا يعني ان شاء الله والله. ولا ما تنسوا الاشتراك والتفاعل ان شاء الله. العوده تبقى قريبه يعني، انا بقالي شهرين دلوقتي بس ان شاء الله العوده. ندعو من ناحيه القناه ان ربنا يشفيك بامر الله تعالى. نسال الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفي كابتن محمود يا رب شفاء لا يغادر سقما يا رب العالمين ان شاء الله، ويرجع باذن الله يمتعنا زي ما كان برضه في القناه بتاعته بصراحه. وان شاء الله باذن الله يوفقوا في اللي جاي، لانه ده حاجه بصراحه سعادتنا احنا، حاجه تسعدنا وتسعد الصعيد عامه. ولا تنسوا الاشتراك في قناه حكاوي الصعيد، وباذن الله انتظرونا في حلقه مختلفه بامر الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وفي الختام انتظرونا كل يوم حكايه جديده من حكاوي الصعيد من كل اللي ذكرناه ان شاء الله باذن الله، ونفتح المجال وكل موهبه عاوز تظهر معانا من اي موهبه باذن الله تظهر معانا، ولكن ننتظروكم باذن الله في برنامجنا والتواصل معنا. ولا تنسوا الاشتراك والمتابعه ولا دعمكم، وبارك الله فيكم جميعا والسلام عليكم.